السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله هنرش مع بعض الثلاث عينات دول أحمر، ولكن عدد الطبقات مختلف. هندي عينة وشين أو ثلاثة، وعينة حوالي 5 توشاش، وعينة تقريبا 8 توشاش أو 9 توشاش، زي ما هنشوف إن شاء الله مع بعض. هل هيكون في اختلاف في اللون؟ الثلاثة واخدين الأرضية زي ما احنا شايفين. وهل بقى عدد طبقات الدهان هيخلف في اللون ولا لا؟ ده ان شاء الله يعني هنجرب مع بعض كده ونشوف في الفيديو. ادي خدوا اول وش اللي هو الوش بتاعهم عادي جدا، التلاتة زي بعض. بعد الجفاف اديناهم وش كده، بس ايه يعني خفيف كده، عشان خاطر بقى حصل فيهم زي تفتيح كده او زفرة بسيطة، فقلنا ايه وش خفيف كده يلم الدنيا. وادي وش تاني رص، يبقى ادي كده وشين كده. هما التلاتة يعتبر ايه، هما التلات قطع كده واخدين زي بعض. وادي وش تالت او وش تاني، مش هتفرق، هما لغايه دلوقتي كده واخدين زي بعض. الباقيين بقى يعني في اللي في النص ده نديه اكتر من اللي على اليمين، واللي على الشمال خلاص هنديه اكتر من الاتنين، وهنشوف في الاخر. كنا عملنا تجربه زي دي على فكره قبل كده في لون ازرق غير ده. ادي بقى لا العينات التانيه اهي. الاولانيه دي ما خدتش، الاتنين هم دول بس كده ايه اللي خدوا. اصبح دي كده يعتبر واخده وشين او ثلاثه، والاتنين دول واخدين 4. على فكرة في وش كمان دي خدته ديا. ادي واحد اتنين تلاتة، يعني الاتنين دول كده واخدين بزيادة يا رجالة. هنا بقى دي اكتر بقى. على فكرة في وش تاني ما جبناهوش في الكاميرا، يعني العينتين دول اترش وش تاني. يعني العينة اللي في النص دي في وش خدته ما جابوش في الكاميرا. وادي العينة الاخرانية اديناها اكتر من الاتنين الاولانيين. اصبح كده اول عينه دي مثلا واخده 3 توشاش، وادي وش عفره عليهم كلهم. ادي وش عفره في الاخر على الكل كده. الاولانيه واخده تقريبا 3 أو 4، واللي في النص دي واخده 6، والاخرانيه دي واخده 8 تقريبا. صح كده يا رجاله الناس اللي بتعد معانا؟ وبعد كده طبقه الورنيش او الكلير كوت. هل بقى بعد كل ده هيكون في اختلاف في طبقة اللون؟ ده اللي ان شاء الله هنشوفه. واللي حابب يشوف تجارب غريبة، حاجات زي كده في لون تاني، في عاملينها قبل كده الحركة دي في لون سماوي. على فكرة يا رجالة يعني ما بيكو مش شرط الكلام ده، ما تبنيش عليه شغل. ادي دي كده واخدة طبقة، ودي طبقتين اللي عليها لزقتين، وادي واحدة عليها 3 طبقات. كده احنا علمناه عشان خاطر بس ما يحصلش لخبطه، وهنحطهم جنب بعض. في الغالب يا رجاله يعني ادام انت رشيت اللون احمر مثلا، عملناها في كذا لون على فكره، انت رشيته اللون خلاص وصل لدرجه الاحمر، فمهما هترشه يعني هيحصل فيه ايه؟ هل عدد الوشاش بيغمق بيفتح؟ ده اللي ان شاء الله نشوف مع بعض يعني افضل. عينه متعلمين باللزق بس يعني سيب رأيك كده، قول هل انت شايف في اختلاف او حاجة. نشوف دلوقتي برضك من زاوية تانية، نشوفها من جميع الزوايات، من اليمين والشمال، وهنعرضهم لضوء الفلاش، وهنقرب الحبيبات من بعضها مع بعض كده، نشوف الدنيا فيها ايه والوضع عامل ايه بالظبط. ادي كده هم من الثلاث عينات زي ما احنا شايفين. من بعيد كده اللون كده، الرؤية من بعيد ايه؟ هل حد شايف فرق؟ انا شخصيا مش شايف فرق، ووريت العينات دي لاكتر من حد، يعني منهم بتوع الوان ما طلعوش فرق. قالوا لا التلاتة واحد. وفي اللي بص عليهم قال لي لا في حاجة اغمق من حاجة وحاجة افتح من حاجة، لكن ما عرفوش يطلعوا فرق. على فكرة ممكن يكون باين لك ان اللي تحت اغمق علشان خاطر بس ظل الورقتين. هنعرضهم دلوقتي كده لضوء الكشاف وهنصورهم عن قرب ونشوف. ادي كده من زاوية تانية.
الرؤية من ناحيتنا رجالة على فكرة مفيش فرق. الرؤية من ناحيتنا مفيش فرق، والناس اللي بصت على العينات فعلا محدش عارف يطلع، واللي بيتكلم في فرق بيتكلم وهو ايه يعني فيه، لكن مش عارف، تحس ان دي افتح، تحس بصوا ان دي كده يا رجاله مظبوطين. 3 عينات. الكلام اللي اتقال للي شاف بعيد عن الكاميرا ما لا، ان العينات واحد ومفيش اتفاق ان في فرق يعني في اللون، ان في فرق في اللون، لا اللون متوحد يا رجاله. ادي الثلاث عينات، الثلاث عينات اللون واحد. عن قرب بردك ادي الوضع يا رجاله، ادي بنقرب الزوم. بص يا رجاله فعلا مفيش اي اختلاف، ولو رشيت عدد طبقات اكتر من كده بردك يعني مش عايزين الموضوع فعلا يا رجاله عن تجربه ممكن، لكن مش عايزين حد يقول طب الورنيش الملون او البيندر الملون، لا الورنيش الملون او البيندر الملون ده عدد الطبقات هتغمق فيه فعلا. ليه؟ لان ده حاجه شفافه، لكن بقيه الالوان اللي فيها صبغه ذهبي احمر اخضر اصفر ازرق سماوي مش عارف ايه هترشه عدد وشاش معين، اللون هيجي عنده هيقف ولا هيغمق ولا هيفتح، خلاص هو اللون ثبت. يعني اهو اتقال التلاتة واخدين اهما، واحدة بتاع 3 وشاش وواحدة 5 وواحدة 8. هل في فرق؟ لا. ليه؟ لان خلاص انت وصلت لدرجة الاحمر اللي مهما هترش مش هيحصل فيه اختلاف او فيه تغيير، ولا هيغمق ولا هيفتح، هو درجة الاحمر كده. شكل بقى ايه بقى ضغط الهواء اللي ممكن، او شكل الحباية اللي ممكن يغير لك في شكل الحباية، يخلي لك مثلا البوية ايه الألمونياية مثلا واقفة، الألمونياية ناعمة وهكذا. ولكن لو رشيت بنفس الطريقة مع بعدد الوشاش مش هيكون في فرق. لكن ما تجيبش عينة ترشها وش وتجيب عينة 10 وشاش وتقول في فرق، لا. هنا بصوا الحبيبات شكل واحد، هنا الوضع اختلف لان انت العينة اللي واخده وش اصلا ما سطرتش. لكن لو ادام سطرت وصلت لدموية اللون خلاص مهما هتديها تاني مش هتوصل في مكان تاني او حاجة. واللي عنده برضك يا رجالة يعني الموضوع يا رجاله احنا مش بنقول راينا او بنمشي ونقول هو ده الصح وهو ده غلط، لا احنا بنعرض لكم شغل يعني طبقات هي متطبقه فعلا. لكن هل تاخد الكلام ده تروح تشتغل عليه؟ لا. دي قلنا يا رجاله فيديو من الفيديوهات اللي بنحب نعملها ايه تجارب غريبه كده، يعني نرش البيندر ونصنفر عليه. هل لو صنفرنا البيندر وكشف، طب هل لو رشينا اللون ورشينا عليه ورنيش على طول، طب لو ضفنا المصلب عليه ورنيش. كلام ما ينفعش انه يتطبق، ولكن ادينا بنجرب مع بعضنا، في اعضاء بيحبوا يجربوا الحاجات الغريبه فبنجربها. فعادي يعني المساله عادي بنتناقش مع بعضين، يعني ما فيهاش اي جدال او ما فيش مشكله. الرجاله اللي عنده وجهه نظر يقولها في التعليقات. الفيديو تجربه مش اكتر في الاول وفي الاخر. يا رب يكون فيه فايده، ما تنسوناش في الدعاء، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. يعني انت رايك ايه، الثلاثه زي بعض ولا في اختلاف؟ لا في اختلاف. ها فين الاختلاف؟ تعرفش ممكن مش شايف برضه. انا شايف انهي افتح اللي في النص والاثنين الزوم دي اغمق واحده. دي اغمق. وبعدين ولا الثلاثه زي بعض؟ دي اغمق. انا شايف ان دي اغمق. طب حطهم في الشمس كده، يعني هاتها كده اهو، هاتهم كده. ولا الثلاثه زي بعض؟
طب اقول لك حاجه، اللي بتقول عليها اغمق واحده دي اقل واحده واخده وشاش. عشان كده هي اللي غاب. ازاي يعني؟ اللي تحت هو اللي